مازال حيره في الكيك اللي توجدي الفطور العيد، تابعي معايا الوصفة. وفي الخلاط الكهربائي درت قبيصه الملح، 4 البيضات، كاس سكر سنيده، sachet ديال الفانيلا، وغادا نخدم المكونات مزيانه. نضيف لهم علبة ياغورت بذوق الموز، نفس العلبة غادا نعبر بها الزيت ونخفقهم مزيان. نبدا نضيف الدقيق تدريجيا، نضيف الكاس الاول وانا كنغربل، نضيف الكاس الثاني ونضيف الكاس الثالث، ونضيف 3 ديال الاكياس ديال خميره الحلويات من فئة 8 غرام في كل وحده. هذا هو القوام ديال الكيك. ونضيف sachet صغيرة ديال ال flan بذوق الموز. هاد ال flan غادي يعطيها واحد البنه بنينه واعرة بزاف. ونبغي نخوي الخليط، نهز ايدي للفوق باش يخرج الهواء، ونطيب على نار مهيله. هذا هو الكيك من بعد ما طاب. غادي نزينوه بصلصه الكراميل. دابا نشاركها معكم في فيديو. وكان هذا هو الشكل ديال الكيكه ديالنا. بسلامه.